hanghuti masalling kalati manasha biariya. سبحان ربي العظيم. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سامي الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. God heals those who praise Him. God is the greatest. Glory be to my Lord, the Most High. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر.